السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Donc نمشيو نكملو لا série numéro 1 exercice 7 de la programmation orientée objet. Donc كما قلنا l'exercice قالك réaliser l'interface graphique suivante. Donc l'interface graphique هي هادي ميني كالكولاتريس. عندنا واحد خمسة لي زوبيراسيون اريثميتيك، دو ليبل، دو تكست بوكس، عندنا واحد جروب بوكس غنحطو فيه كاع لي كونترول دو تيب باتن، وعندنا ان اوتر ليبل هي 3 ليبل عندي هنايا، وهنا عندنا الريزلتا غنديروها في شي تكست بوكس سا مارش. وعندي هنايا دو بوطون سي او كيتي، هادشي اللي كاين. دابا كيفاش نسمي، حنا عارفين كيفاش نسمي المسائل. دونك نمشي ديريكتومون لفيزيو ستوديو، نكريو البروجي ديالنا جديد، اون فيغ مثلا ليكزيرسيس بريسيدون. نمشيو l'exploiteur de solution, on crée le projet exercice 7, on clique droit, ajouter, nouveau projet. Donc on le nomme exercice 7, donc exercice 7, exercice exercice 7. ok. دونك الديماراج في الاول فيزيتو ستوديو كيكون شويه ثقيل، معليش. دونك هنايا نقادو لا فونيتر ديالنا مزيان، نحلو لا بواط اوتي غوش مزيان. هنا عندي نسدو ليكسبلواتور دو سوليسيون ونحطو ونفيكسيو لا فونيتر بروبريتي كيما قلنا مزيان. دونك شنو قلنا؟ 3 لي ليبل. دونك 3 ليبل، دونك نشوفو ليبل. دونك 1 كوبي كولي هما 3 نخليهم هنا في ليسباس. 2 زون دو تكست بوكس 1 et 2. وقلنا نمشيو هنا. دونك تكست بوكس عندنا هنايا جروب بوكس افيك 5 بوطون. دونك جروب بوكس عندنا هنا واحد لا كونترول سميتو جروب بوكس، تاع كونتنور هذا جروب بوكس نحطو هنا، نجيبو حتى هنا، هاد الجروب بوكس نجيبو هنا ونحطو فيه لي بوطون ب5. دونك شوفوا لي كونترول باتن. دونك نقادو هادي مزيان، نعرفو لا تكنيك كيفاش كنتعاملو مع لي بوطون. شنو قالك هنايا؟ سي لاديسيون. دونك نمشيو لافين هنايا، نزيدو نكبروها شي شويه هكا، دو سينو مزيان. وغنديرو كوبي كولي كونترول في اي كونترول في. هما 5 1 2 مزيان. ونزيدو عندنا 2 لتحت، نحطو هنا على براد وخارجين من مكاينينش في وسط لو كونتنور. دونك شنو عندنا؟ نرجعو للانترفاس جرافيك ديالنا. هنا خصنا ليبل اخر بليس اون زون دو تكست بوكس بوغ لافيشاج. دونك ان اوتر ليبل ها هو كاين. نكبرو شي شويه هادشي هنا، هادو يهبطو هما لي دايرني، نخليهم لتحت. هذا سي الريزلتا يكون هاد الليبل فيكسي هنا بليس هذا كوبي كولي ونحطو فين غنديرو الريزلتا. هنا الريزلتا ديالنا احسن. هنا سي او كيتي
CE أكيد. مزيان، هادشي كلو سيليكسيونيه، طلعوه الفوق، on sélectionne كنا tous les contrôles، on déplace كاع الجروب كامل هاكا. مزيان. مزيان. دونك نمشيو نوميو دابا لي كونترول، valeur 1 valeur 2 ainsi de suite. دونك عندي هنايا lab v1 lab valeur او v1 ما valeur 1 تحت منها lab valeur v2 كذلك هذه تكست بوكس v1 اللي تحت منها v2. مزيان. نساليو هاد لابارتي. دونك هذا سي نمشيو للتكست، نقادو حاجه بحاجه. كنمشيو لا بروبريتي تكست، وهذا قلنا سي نومبر او فالور، ياك شنو دايرين هنايا باش نريسبكتيو داكشي طالب. فالور 1 فالور 2 فالور espace 1 espace 2 points. ندوزو لا دوزيام valeur espace 2 points espace 2 points. مزيان. وقلنا هادشي كامل كيما لهذا نحدو واحد البوليس في الاول، كنقولو توجور نعطيو داك اون فالور اللي هي اكسبتابل 10. مزيان. وهادو الصوندينو نقربهم حدا الليبل. مزيان. وهادو يكونو بروش، وهادو يطلعو الفوق. كنطلع لو كونتنور. مزيان. الريزلتا هادشي كله خصو يطلع، هذا يطلع شي شويه هكا. خاص تكون اوبتيميزي على قد داك الخدمه اللي غنديرو بها. مزيان. دونك الفوقانيين سالينا منهم. ندوزو دابا الجروب بوكس. الجروب بوكس عطاو شي اسم كوموند. هذا الاول نسميوه كوموند جروب بوكس، سميه غير جروب بي او جي بي ان بحال، ولكن التكست ديالو وغنسميه كوموند. سو سون دي كوموند. مزيان. وندوزو هنايا عاوتاني لي بروبريتي نيم هادوك بي تي ان. هذا بي تي ان بلس سي لاديسيون، وهذا سي بي تي ان موان. BTN prod le produit, BTN div, ou le dernier c'est BTN mode, modilo, BTN mode. On joue le texte. Le premier c'est l'addition plus, le deuxième la soustraction, le produit, la division et le modulo. نبداو نكبرو هادو، نبغيو نديرهم كاملين. كنسيليكسيون كونترول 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 كونترول، وغنمشيو البوليس ديال هذا سبيسيال شي شويه، ونكبرو هاد لي زوبيراتور نديرو له مثلا 20. شوف كيطلع. مزيان هكا احسن. بيان. سالينا مع هادو. ندوزو دابا الليبل. عندو الريزلتا 2 بوان، الريزلتا 2 بوان، الرس الريزلتا. دونك هذا سي لابرس لاب الريزلتا، وهذا نسميوه تي اكس بي رس. مزيان. هذا شنو قلنا سميتو الريزلتا، التكست ديالو سي ريزلتا. اون با ريزلتا اسباس 2 بوان. كنحذف شي شويه. مزيان. نمشيو لهنا.
هذا شنو دارو فيه الداخل ديالو واحد عنده الباك جراند كالور ديالو إلي أون جون سي لا سي دونك بي تي ان سي سميه بي تي ان سي وهذا بي تي ان كيتي بي تي ان كي ماجيسكول دونك سي سي او لو تكست سي سي او وهذه سي كيتي مارش هادشي لي كاين. دونك هذا لاريير بلون سي جون دونك نمشيو الباك كراند كالار ديالو اون بلو اون جون هذا سي فور كالار انا قلت باك كراند كالار دونك انولي هذا شنو كاين سي لو نوار دونك هنا نمشيو باك كراند كالار دونك خصنا نطلعو لا ليتر بي بي الفوق باك كراند باك كالار دونك باك كالار هو لي جون كيرجع ليا لا ماش انا قلنا هذا سينو نوار شنو نقولو لواحد جون والاخر كلشي ياك سي او نسيليكسيوني سي او مزيان غنمشيو لهنا تري بيان دابا سيليكسيونينا كيتي يعني اون روج دونك باك كالار ريد مزيان هادشي لي كاين. دونك هادي الانترفاس كنظن كامله مبقى حتى حاجه الريزلتا كلشي كاين مزيان. دابا نمشيو للبروغراماسيون باش نبداو بكيتي اون جير هاد ليفينمون كليك ديال هاد الكونترول سي سامبل ديجا شفناه اون كليك دو فوا دونك بو كيتي سي سامبل كنا كاين دو ميثود سوا نستعملو ابليكاسيون بوان اكزيت اللي عارفين هادي سيتي الميثود دو كلاس او كنستعملو ديس بوان كلاس لا داعي نكتبوها دابا وليتو عارفين هادشي سا مارش هادشي اللي كاين بور فير. نرجعو نديرو ليفينمون لود بحال الفورميلار هو الاول انيسياليزيو داك لي كومبوزونت غنديرو ديس بوان تكست ايكال هاد لا ليجوند نسميوها ميني كالكولاتريس ميني كالكولاتريس يا من سونتر كيما هذا ديس بوان سنتر سو سكرين فيرغي هاد الكالكولاتريس غنحاولو اننا نمنعو مثلا ليوتيليزاتور باش يغوطايا دونك ها ديجا هادي درتها في الانتروداكسيون واش كنا كنهضروا على فاش فيزيتينا لا فينيتر دي بروبريتي فور بوردر ستيل انا بغينا كنديرو فيست سينجل ابرودي دونك هادي نديروها في لينيسياليزاسيون باش انترديو كو ليوتيليزاتور يغوطاي لنا داك الفورميلا ديالنا. دونك شنو هي لا بروبريتي سميتها ديس بوان فورم بوردر ستايل ايكال ونحطو الكويرسور هنا باش نعرفو لا فالور دو فور هي فورم بوردر ستايل هي فورم بوردر ستايل سي اون انيميراسيون وغنديرو فيكسد سينجل فيكسد سينجل دونك هاديك كتمنع ليوتيليزاتور انه يغوطاي لنا ولكن اون فوا نديرو هادي خصنا مباشره نمشيو باش ما نخليوش ماكسيميزي حيت كاين هذاك بور ماكسيميزي دونك ماكسيمايز بوكس ماكسيمايز بوكس خصنا نديرو لها ايكال فورس باش مي كبرها هنا سيلا الا كبرها راه الا بقات هذيك اكتيف راه غادي حنا ما بغيناش يغوطي لا فاصون باش حددنا بالبروغراماسيون تبقى فيكس دونك خصنا نمنعو انه اغرونديسي لنا الفورميلا برينسيبال ديالو هذا نكتفيو غير بهاد لي بروبريتي لي مهمين مزيان. نرجعو مزيان درنا اللود كيتي نمشيو للسي او سي او هي انولي هي فيدي ديما هادو معروفين جو كليك هنا دونك شحال من زون دو تكست هادي نرجعو هنا زون دو تكست كاين الان فالور 1 و في 2 والريزلتا هادو هما اللي خصهم يتفيدو هادي الاول شنو سميتو دونك سي سو سون دي تكست دونك تكست بي تكست بي في 10 كيما قلنا سي 10 بوان هكا بوان بوان تكست ايكال شين فيد
ونهزو هادي de même pour la valeur V2. CTRL C, CTRL V, on change V1 par V2. On zide à la zone de saisie, le résultat, c'est qu'on a, on va dire ça, TX BERS. C'est au dernier, je vois, on voit avec le premier, la première zone, c'est la focus. CTRL C, CTRL V, la méthode c'est ça, focus. فوكس فوالا حنا حيدنا علينا لي زيفينمون كاملين بقات لنا لا ديرني اللي فيها التريتمون كالكول بزاف واحد دابا هاد ليكزيرسيس نبداو بلا فيرسيون بعدا لا بلي سامبل شاك اوترون نديرو عليه ليفينمون ديالو من بعد غنوريكم لا ميثود اللي هي جينيريك البروغراماسيون حتى في البروغراماسيون كيما كاين كوليكسيون نون جينيريك كوليكسيون جينيريك حتى في البروغراماسيون حتى هنا كاينه اون ميثود كي جينيريك سي بلو جينيرال. On va créer un événement clic à le bouton, l'événement clic à là, 2, 3, 4, 5 fois. Donc, on a 5 gestionnaires d'événements à chaque contrat. Donc, on clique 2 fois l'addition. Ça marche, on dit, on dit le commentaire, et on dit, version 2 points. On dit la version. On dit la version. Vas-y, je ne sais pas. دونك لاحظتوا معايا هاد ليكزيرسيس راه الا خديتي شاك بوطون بوحدها راه هو ليكزيرسيس اللي كنا استعملنا قبل. هنا عندنا دو فالور بما هنا غنحتاجو دو فاريابل دابل حيت عندي دو زونتيسي عندي في 1 و في 2 دونك دوبل اكس بوان فيرغيل ونديروهم ديريكتومون اكس فيرغيل اي بيسك بجوج بيهم دو ميم تيب وخصني عاوتاني بيسك شنو عندي هنا حيت عندي دو زون دو تكست دونك خصني دو فاريابل بولين دوبل بول بي ماجوسكول بول بي Quoi est égal à double B égal quoi? Le 1 c'est le 1 le double la conversion va se comptable point try قلنا try purge هادشي ما نعاود بلا ما نعاودو نشرحوه دابا ولا واضح try باز وكنديرو فيه لا زون الاولى سي تكست بي v1 point text و le deuxième paramètre غيكون days on par transmission par résultat c'est-à-dire out x. Ça marche. Donc, pour s'assurer que la zone, que la première zone, l'utilisateur est saisi la valeur qui est valide. Donc, dès que je fais la première zone, de même pour la deuxième zone. CTRL C, CTRL V. Je change B1 par V2 et la variable V1 par V2 et la variable X par Y. Vas-y. Chili. On va entrer dans l'implication. Donc là on dit if quoi? If la première zone CTRL C il a qu'un vide, c'est-à-dire égal double quote or optimiser or 6 deux fois on va dire هنايا deuxième zone c'est-à-dire هذا ça هو يكون شين vide CTRL C CTRL V égal شين vide on affiche un message M box نكتبو un champ est vide واحد فيهم هي البريمي هي دوز دونك un champ est vide point ça marche غنمشيو دابا else espace if شنو قلنا دونك غنقولو عاود not B1 or not B2 ça marche on va afficher le format qui est incorrect donc on va afficher le format la valeur saisie est incorrect donc le format est incorrect le format de ce champ est incorrect le format de ce champ est incorrect. هذه هي الدوزيام كا. troisième كا هي لا فالور كي فاليد c'est-à-dire S. ايوا الا كانت عندي S الامور مزيانه جو في كالكيلي لو ريزلتا فين تافيشا فاش في لا زون تيك 10 بوان تكست بي رس بوان تكست égal quoi égal l'addition
de x plus y. X plus y. Tout simplement. Avec x plus y, نلاحظ معايا هذه دو تيب string وهنايا دو تيب double. Donc خصنا نكونفيرتي، c'est-à-dire c'est un parenthèse هادشي. Donc parenthèse on convertit par la méthode toString. toString هي اللي كتكونفيرتي من double vers A vers string. Point virgule. Ça marche. هادشي اللي كاين. نتيستيو هادشي عاد نكملو باش متخليش تكمل البروغرام باش تعرف ليرور فين عندك. جو سوفغارد البروجي ديالي وغنمشيو نيكزيكيتيو غير لاديسيون. غادي نديرو ليفينمون كلي نتيستيو بعدا لي زيفينمون اللي درنا قبيل ديال الشارجمون وديال البوطون انيلي بلوس لاديسيون. هذا البروجي ديال ليكزيرسيس بريسيدون. نمشيو للسات. جو كومبيل. ديما سير ايتاب بار ايتاب، متخليش راسك تتسالي ليكزيرسيس كامل عاد تبقى تكومبيل. الحاجه اللي كوديتيها تيستيها ملي تخدم بروجيات راه كيكونوا بروجيات كبار. انت غادي وانت كتكومبيلي وتيكزي باش ملي وقع شي ايرور كتعرف تغوبيري. يا فيزيت لاحظتوا معايا في اول مره فاش كيبغي يكومبيلي كيتعطل شويه. انت في لا ميموار عاد كيدوز داكشي راه شحال اوبيراسيون كدير. هادشي شفناه في الانتروداكسيون ديال هذاك لا كومبيلاسيون. راه كيتكومبيلاو لي فيشي سورس افيك لي ريسورس لي ريفيرونس. دونك بزاف ديال لي فيشي كيتكومبيلاو. بيان. دونك شنو قلنا غير غنجربو. بالنسبه لينا نسيزيو اون فالور. حنا دابا غير لاديسيون 1 ندير مثلا 2 ونديرو بليس لاديسيون بليس. هاهي لا سي نديرو انيلي سي درناها مزيان. غنديرو مثلا اون فالور كي نخليوها خاويه ونديرو مثلا لاديسيون بليس. عطاني ان شون ايفيتش. جو كيت سيزا شي فالور وخلا لا دوزيام درنا لاديسيون ان شون ايفيت مزيان. صحيح دار شي فالور ولكن نساو دار 12 مثلا. يدير لاديسيون يعطيني لو شون دو ان فورما انكوريكت. جا هنا ودار شي فورما واحده اخرى مثلا الهاش. دار هادي صحيحه اديسيون حتى هي لو فورما انكوريكت. دارهم بجوج خاطئين اديسيون غيعطيني لو فورما دي شون انكور. دونك هادشي يحد الان كاع هادشي لي بروغرامينا مزيان. سي او انيلي الامور مزيان وكيرسور هو بلاصتو مزيان. دابا هادشي اللي قلنا على لاديسيون غنقولو على السوستراكسيون. دونك غنبقى ندير غير كوبي كولي ونشونجيو غير لي زوبيراتور لاديسيون تو لي سوستراكسيون اي انسي دو سويت. لاحظتوا معايا ليكزيرسيس الي سامبل. جو كيت مزيان حتى هي خدامه. دونك غنمشيو للكود فين كاينه لاديسيون هي من هنا. دونك غنمشي بعدا نجيري ليفينمون بور لا سوستراكسيون. جو كليك دو فوا كيعطيني هنا فين نكودي وغنهز هاد الكور كامل لاديسيون جو سامبل كوبي كولي من هنا حتى لافين. allez CTRL C وتهبط وهاد ليها ودير كولي وتمشي تقلب شنو هو لو بتي شونجمون اللي عندك. دونك عندنا لا سوستراكسيون داكشي هو هداك اكس ايكغيك. هنا ما كاين مشكل. غتجي غير هنا ودير لا سوستراكسيون لاديسيون ترجع بلاصتها. سالات لوبيراسيون صا مارش. غنمشي عاود نرجع للبوطونه ديالي. شنو عندي لا ميتيبليكاسيون كليكي هنا دو فوا هو عطاها لنا عاوتاني مازال عندي ديك في لا ميموار. كونترول جو شونج غير هادي باغ لوبيراتور ايطوال ونرجع هنايا. جو كليك سور لا ديفيزيون كذلك كونترول في. شنو عندي لا ديفيزيون عندنا بروبليم هو لو دينوميناتور مخصوص. الا درنا ديفيزي بار ايكغيك عندنا مشكل. بمعنى خصنا نزيدو واحد إلس إف شوف على إيكغيك. إلس إف عندنا هنايا إلس إف عندنا أن أوتر كا لي هو إناديكوات. غنديرو إلس إف إلا كانت إيكغيك إيكال زيرو نافيشي إيكال زيرو. هذا بروبليم إلا كانت هادلك. متفقين معايا؟ هنا غتكون عندنا سي إلس. هنا غنافيشيو ميساج إم بوكس. Le dénominateur de la division, le dénominateur de la division doit être non nul. Ça marche? De la division. Donc il y a qu'un signal qui affiche mise sinon الأمر مزيان. شنو بقات لنا الموديلو فيها هاي موديلو. شوفوا شنو عاوتاني كونترول الموديلو. درنا الموديلو حتى هي فيها هاد البروبليم ديال ان ايكرا الموديلو سي لا ديف هي سي لو ريست دو لا ديفيزيون. نديرو الموديلو بعدا سي لو ريست دو لا ديفيزيون. كاين نزيدو حتى هنايا از اف كيما بقات حيت ديما غتبقى على ديفيزيون از اف
وغنقول له y égale 0 وغنهزو نفس الميساج اللي قلنا قبيله. hop le format c'est pas le format اللي قبل منه. le dénominateur doit être non nul. CTRL C CTRL V. لاحظوا معايا هنا شنو وقع ملي درنا الموديلو. شنو الموديلو خصكم تعرفوا بلا لو موديلو ديما كتعطينا بالنسبه لينا حنا شنو عندنا هنا. الموديلو كيعطينا ان نونتي وحنا هنايا تكست بوكس سي اون فو عندنا شنو بغينا لو موديلو بغينا غيكون اونتي. بمعنى هنايا عندي اكس سي ان نومبر ريال وهذا y سي ان نومبر ريال. اذا الريزلتا تعطينا ان نومبر ريال ولا بغينا سي ان منين نخدمو الموديلو خصها تعطيني لا فالور كوريكت. فهمتي دونك شنو خصنا نديرو هنا نديرو الكاست. اون دوا كونفيرتير داك لو دوبل فيغ انت. نديرو الكاست هنا انت غير هو خصك دير بارونتيز على هادشي كامل حيت تو سترينغ غتكونفيرتي تا تولي اونتي وكونفيرتي كلشي. شي الامور كيفاش خصك دير لا هي حيت عندنا حنا لا ديفيزيون في الموديلو كتسمى لا ديفيزيون اونتيير وحنا المشكل ديالنا هو ديكليرنا اكس و y سون دي نومبر ريال. دونك هنا بوغ ساسيري كو لو ريزولتا سي ان اونتيير خصك دير الكاست. ملي كنكونفيرتيو من دوبل فيغ انت دونك دوبل سي ان تيب بلي ايفولي كو انت. دونك ملي كنقولنا من الكبير للصغير سي لو برينسيبال الكاست. اما كون كانت من انت فيغ دوبل كتسمى لا كونفيرسيون امبليسيت. داك الساعه لو كومبيلاتور سي لوي كي فا اسومي لا ريسبونسابيلتي ديال لا كونفيرسيون. هنا لا هنا عندك اون فا كونفيرتير من دوبل انت لو بروغرامور سي لوي كي فا écrire ان مو ريزيرفي اللي هو داك اونتر بارونتيز انت بور اسيري داك لو كاست. سا مارش هادشي راه ديجا شرحناه حتى في البوليمورفيزم. هنا كنشرحوه بور لي بريميتيف. دونك الكاست عاوتاني هنا وقع في بور لي فالور بريميتيف. مزيان اش بقى هادشي اللي كاين. دونك نمشيو on doit compiler المسائل ديالنا ونتيستيو كاع لي زوبيراسيون واش صحيح. مزيان دونك نسيزيو مثلا 10 لاديسيون جربناها. دونك ندير لا سوستراكسيون جو كليك هادي عطاتني لا فالور. مزيان جاني هاد لوبيراسيون نمشيو نجربو عاود لا ميتيبليكاسيون 10 ميتيبلي بار 4 نديرو لا ميتيبليكاسيون سي 40 كوريكت. نمشيو نديرو هنايا مثلا 112,5 divisé par 3.5 مثلا ديفيزي شنو نعطي سو فورما دي شون اي انكوريكت. علاش فورما حيت علاش دابا حنا هنايا شنو خصنا نديرو حيت هنا كنديرو بوين في المشكلين ملي خصك تسيزي لي فالور كدير خصك دير فهمتيني كدير لا فيرغول. ولكن هو حنا ملي كنخدمو في البروغرام في الكود خصك دير بوين. دونك هنايا خصني باش ندخل ان نومبريال خصني ندير فيد. انت لاحظ معايا غندير نفس اللي 12.5 غندير مثلا 3.5 هادي اكسبتي. دونك ندير فيزيون شنو عطاني هي لا فالور. دونك شنو خصنا نديرو هنا باش تعطيني دو شيف ابري لا فيرغول لا فالور شويه ونكبرو شويه نيت هاد لابارتي دريس. دونك شنو قلنا هنا فاش تافيشات خصنا نمشيو للريزلتا فين هي ديال اش هاديك ديال الريزلتا. فين عندنا الريزلتا شاك ريزلتا خصنا نديرو واحد مات روند الا بقيتو عاقلين. مات بوان روند الريزلتا هي هادي. دونك فاش هادي كتوقع في لا ديفيزيون في لا ميت بيو. دونك هادي خصها تكون كامله فين ما كانت كاع الريزلتا. حنا باش نديرو بوغ ساسيوري شنو غنديرو هنايا هادشي اللي كيخرج في لي ريزلتا كاملين حيت حنا ما عارفين شنو تقدر يكون يسيزلنا دي فالور من الاول. ندير واحد كاع بقا تكون تا لاديسيون. نمشيو لهنا فين ما تكون عندنا الريزلتا غنجيو هنا نديرو هاد ليكسبريسيون كامله عليها مات بوين راند راند ونديرو بارونتيز ونشدو هادشي كامل فيرغول 2 ونسدو البارونتيز. ياك هادشي لي كاين تو سترينغ. لا خصها تكون فيزا قبل حيت البات اش يمكن تابليكاش على سترينغ كتابليكا على من كتابليكا على. دونك خصني ندير قبل هنا هاد اكس بليس ايكغيك خصني نجي هنا غنديرو الريس شي فاريابل نسميوها الريس ريزلتا. لاحظوا معايا هنا اشاك فوا غندير واحد لا فاريابل سميتها دابل فين ما نبغي دابل الريس ايكال سي اكس بليس ايكغيك. هادي بانت لينا دابا. دونك غنجي نكتب الريس هي نيت الريس
égal quoi? Égal d'abord هاد mat point run ديال رس فيرغيل دو كتعطيني l'affichage deux chiffres après la virgule. وعاد نحيد هاد x plus y ونديرو غير الرس. دونك دابا هنايا ملي ولات عندنا الرس بلا بارونتيز صافي الرس. وهاد البارونتيز يتحيد ما عندنا ما نديرو بها. ça marche. دونك هادشي كامل كوبي كولي بوغ لي كاع هادشي اللي كونترول سي فين ما كاين الريزلتا هاهي. دونك غنشونجيو غير لا سوستراكسيون كونترول في وغنديرو هنايا لا سوستراكسيون واللي تحت منها هوب هنا غنديرو لو برودوي كونترول في ونشونجي لاديسيون بار لا ميتيبليكاسيون وغنهبطو هوب فين كاين الريزلتا هنا سي لا ديفيزيون نديرو ديف وبقاتنا الموديلو هي لا ديرني هي هادي فيها الكاس عطي راسك خصنا نكاستيو قبل ياك في التالي غنافيشيو ماشي مشكل نخليوها هنا لتحت باش تبقى عاقلين عليها شنو خصو يوقع خصنا الكاستيو كونترول في قلنا هنايا سي الموديلو ياك وهنا الكاستيو ساهلة ملي غتكاستي هنا مزيان هاد البارونتيزي هادي سي قلنا دوبل واش بغينا نكاستيو حنا الا كانت دوبل راه مكاين مشكل دونك الا كانت عندنا الريزلتا دونك هنا بالنسبة لينا الموديلو هنا خصنا نديرو انت في هاد الحالة موديلو ديما بغيناه انت اذا كان انت داكشي علاش غنديرو هنايا اونتر بارونتيز انت وهادي كاملة بارونتيز وهنا ما غنحتاجوش ملي غادي مغنحتاجوش مات بارونتيز حيت كونفيرسات فيه دونك حيد عليا هادشي غير فهاد لوكا ديال الموديل مزيان وغنافيشي الريس بوان تو سترينغ ونحيدو هاد لاين دونك فهاد الحالة مزيان حيت عندي اكس و يكريك سون ديغيغ كونفيرتيت داك دابا لاحظتو معايا هاد الرس هادي راه حيت هنا كتكون راه عندها راس تان بلوك وهذه سي اون فاريابل لوكال اللي فيزيبل في هذا لو بلوك راه هذا الرسم ديكلاري باش ما تقوليش استاذ انت راه ديكلاريتي الفوق الرس ديكلاريتي دوبل هنا هذه اللي فيزيبل غير هنا شتي فين ما كان ديكلاري دوبل كان ديكلاريها في وسط البلوك ديال لا بورتي دي فاريابل لاحظوا معايا هنا حنا هوب في الريزلت شتي راه ديكلاريتها هنا دونك ملي كديكلاري هنا دونك هاد الفاريابل اللي فيزيبل دون لو بلوك و اللي ديفيني غير هنا بغيتها غير ملي بغيتها اونتي انا ديكلاريت هنا دونك هنايا فاش حيت في الموديل بغيت انا الموديل يكون غير ان اونتي جي ديكلاري هذيك ان اونتي في الموديل سا مارش ها هي الرسم داير كلام موديل حيت فيزيبل غير في هاد البلوك نمشيو نكومبيليو دابا وقلنا هادي ديال الريزلتا الا بغينا داك لازون نديروها باللاب ولا هنايا 10 في لينيسياليزاسيون نعطيوها شي كولور ياك هنايا في الفورم الاول ندير ريزلتا دونك بما ان سي 10 بوان شنو سميت داك لازون سي تكست بي رس ياك تكست بي رس بوان ياش بوان فور كالار ايكال كالار بوان مثلا مارو ولا شي حاجه مارو بوان فيك إلا بغينا عاوتاني الفونت تكون شويه كبيره شنو قلنا غنديرو 10 بوان تكست بي رس بوان فونت ايكال نيو فونت اونتر بارونتيز قلنا فونت ولينا حافظينها فونت فامي درناها في ليكزيسيس بريسيدون فونت فاميلي النوع الكتابه اختاروا شي كتابه اخرى مثلا ندير هاد الخطره مثلا هاد جيريك موني سبيس مثلا فيرغول مثلا نديرو 20 شويه كبيره فيرغول وغنديرو فونت ستايل تخرج اونغرا فونت ستايل بوان بولد بولد بوان فيك انا تعني دابا باش نتهنى مع راسي الريزلتا تخرج ليا كيما بغيت اون كومبيل
مزيان. دونك غنمشيو دابا فين حبسنا قبيله في لا ديفيزيون في موديلو. دونك سي 12 مثلا فيرغول حتى معايا فيرغول 5 نديرو مثلا 1,5 ديفيزي هاي خرجت دو شيب ابخي لا فيرغول. فيكسينا المسائل ديالها مزيان. انيلي. غنمشيو دابا للموديلو. الموديلو مثلا 11 الا خدمنا بلي زونتيير ساهله 11 ديفيزي موديلو 2 غتخرج لنا سي 1 سي او. شنو قلنا 11 موديلو 2 هاي موديلو 2 غتخرج. الا خدمنا انيلي نديرو حيت خدمنا بلي نومبريال مثلا 25,5 موديلو 2 مثلا موديلو 2 هاي غتخرج لي اونتي حيت هنا فيكسينا بلا بغينا الريزلطا ديال الموديلو يكون ان اونتي حنا فيكسينا مزيان. Ça marche. Donc, هذه لا فيرسيون جو كيت الامور صحيح. هذه لا فيرسيون شنو فيه لاحظتوا معايا هنايا جي جيري ليفينمون دو شاك كونترول كل واحد بوحدو. دونك دابا بغينا نخدمو لا فيرسيون لا دوزيام فيرسيون شويه فيها لا جينيريتي سي نخدم شي حاجه جينيرال. شوفوا معايا لا ديمارش اللي غندير. اول حاجه غنجي نكودي. قبل ما نكودي شنو هما لي زوبجي اللي عندهم ميم غندير لو ميم ايفينمون كليك على هادو كاملين. شنو كتجي كانت هاد لي زوبجي كاع اللي غدير عليهم داكشي جينيريك كتسيليكسيوني بالكورسور بحال هكا. صا مارش. وغتمشي لاباغ فونيتر فونيتر بروبريتي كيما قلنا كتمشي ليفينمون يعطيك ليفينمون كليك وغنسميه مثلا شي حاجه جلوبال فونكسيون جلوبال مثلا اف اندرسكور جلوبال. تما فونكسيون لي جلوبال بارطاجي عليهم كاملين. جو كليك عليها وغيعطيني لداخل فوسط منها باش نكون اف جلوبال. هنا غنتيست. هنا كاع ما صاوبنا داك بيدينو كيفاش موديلو فيرسيون 1 هادشي داكشي اللي خدمنا هنا لا فيرسيون كود افيشي لو كود يمشي هادشي. اش وقع افيشي لو كود ديال لا فيرسيون اللي خدمنا. هو الكود اللي صاوبنا كلشي تمسح. فهمت والو. انيليتي ناقصنا شي حاجه ولا بي تي ان سي او بقات تحيدو لنا غير ليه. غنحيدو هاد ليفينمون اللي درنا ونشوفو شنو وقع. هذا سيغول لو سيبريم نرجعو لهنا ويعطيني بلا واحد البروبليم. هذا هو اللي قلت لكم هي مزيان مي وقعت دابا. هو يعطيني باش نكوريجي واحد المساله خصني نكونسلتي داك لو فيشي اللي قلنا ديال الديزاينر اللي قلت لكم حاولوا ما تخدموش عليه ديال فيزيو سي. دونك كتمشيو لهاد اكسيد او كود وغتلقاه مسطر لينا على واحد لا لين. هاد لا فونكسيون جلوبال هاي غتسيبريمي هاي هاد لا لين وغترجع للبلاصه فين كان عندنا. هنايا لاحظتي المسائل ديالي هو كاين مازال كاين شي ايرور هنا حيت هو دابا غيدير هادي بور شاك بوطون. مازال غتلقاهم كاملين كلهم عندهم ميم ايفينمون. دابا جوج حيدنا بعدا خصني نهبط لتحت جوج. هذا تخوازيام او كونترول زد حتى راسك طيرت دو لين. هذا خصو يدير جو سيبريم 3. ها لو كاتريام مازال واحد. ها لو 5 ونرجعو لفين كنا. هادو دونك هي الا تافيشات راه الامور صح. دونك نمشيو افيشي لو كود افيشي لو كود. ايوا فين مشى هادشي لا فيرسيون. خصنا نمشيو كونترول زد كونترول زد كونترول زد. هو هنايا شتي. دونك فاش خرجت افيشي لنا هذاك كان خصني نقول نو مع بعض ريكيبيراهم. شتي كان غادي يحيد لينا لي دوني جاب الله وفقنا معليش مزيان. شنو قلنا اون سيليكسيونيو هادي كونترول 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 كونترول. اش درنا
ميتيبليير هادشي كامل. كونترول زد كونترول زد كونترول زد كونترول زد. مزيان هادشي اللي كاين. غنحاولو نسيليكسيونيو بشويه علينا. هوب هاد السيليكسيون كامل. كنا غنمشيو للفانيتر هنا نقلبو على ليفينمون كليك. ها هو وقلنا غنسميه اف جلوبال. جو كليك دو فوا ياك وغنمشي هي افيشي لو كود غيكون هاطينا لتحت. سي انت حالتك لتحت غيعطيني هاديك لا فونكسيون ديالي. هاي شي خطرات فيزي ستوديو شي خطرات كيتبلونطاو كيبغي يبلونطينا حتى حنا. مزيان دونك شنو غندير هي لا جينيريسيتي كيدير وتابعوا معايا دابا شنو وضع. دابا quel est l'objet les objets qui sont responsables de l'événement. les objets sont de type button. ياك داك خمسه اللي هما جينيريك هادو شنو هي لا كلاس ديالهم اللي درنا لهم لا جينيريسيتي كلهم عندهم لا كلاس باتن. بمعنى شاك بوطون راه هو اللي ريسبونسابل على ليفينمون ديالو والتيب ديالو سي باتن. بمعنى شنو هي لا جينيريسيتي هنا فين غيجي الدور. نرجعو لو كود. هاد ساندر شنو معناتها قلت لكم لا ديفينيسيون ديالها. ساندر c'est une variable de type référence. Il stocke la référence de l'objet qui est responsable de l'événement. دابا l'objet qui est responsable de l'événement التيب ديالو هي باتن. بمعنى شنو خصني نجي ندير خصني نجي هنا ونديكلاري واحد لوبجي باتن نعطيه لا فاريبل بي ونقول له ايكال ونعطيه لا فالور دو ساندر ونافيكتي له لا فالور دو ساندر. شنو كاين المشكل حنا هادشي ولينا فاهمين حنا طيبناه خدمناه في لي كوليكسيون عاد دابا درنا الكاس مزيان. شنو هو التيب ساندر هو اوبجيكت وشنو هو التيب ديال بي هو باتن. دونك هنا في الكومونتير شنو عندي باتن ياك il est inférieur à sender object وكي امبوز لو تيب قلنا لا فاريابل الصوتي هي اللي كتامبوزي لو تيب. بمعنى التيب ديال هذا خصو يتحول للتيب ديال هذا اللي على اليسار. اذا السندر شنو هو سي اوبجيكت. بمعنى هنايا شنو عندي خصني اوبجيكت تكونفيرسا فيغ باتن. اذا هذا دو بوين هذا هو الكاست. بمعنى راه خصنا نديرو الكاست. سيدي خصني نجي حدا سندر وندير اونتر بارونتيز وخصني نكونفيرتيها لي اون باتن ديال الاول باتن. تبعوا معايا مزيان هنايا هادشي مهم بزاف. مزيان اونطري. دابا شنو عندي شوفوا لامبورطونس ديال داك لي ريغل دو نوماج لا فاصون باش نومينا لي بوطون مهمين. دابا عرفتي علاش حيت غنخدم سويتش عندي بليزيور شوا سويتش وشنو غنقول له. دونك دون لو كا سيتادير داك لوبجي بي بوين نيم نابليكي ليه نيم. حيت شنو قرينا في لي نوسيون دو باز ماشي بحال لونغاج سي هاد لو مو ريزيرفي سويتش اي لي ريسترين صالح غير داك حيت سويتش فالور داك لا فالور اللي كتكون اونتر بارونتيز في لونغاج سي خصها تكون دابا يا اما تيب كاركتير يا اما ان نونتي. هادو هما جوج الحالات اللي عندنا. ما صالحاش لي غيي في لونغاج سي وما صالحاش لي شين دو كاركتير. في اللونغاج سي شارب لا زادو حتى لي شين دو كاركتير. كتعرفوا بي بوين نيم انت لا حطيتي على البلان غتلقى لو تيب ديال الروتور سي سترينغ. هي فين حاطين لك لاتيس دير سويتش في لونغاج سي شارب كتاكسبتي هاد لا فالور اللي كاينه اونتر بارونتيز ممكن تكون شين دو كاركتير. بمعنى غنجي نقول له انايا كيس دون لو كيس الا كانت بي بوين نيم ايكال كوا اونتر دوبل كوت. شنو هو السميه ديال ديال الاول راه كنا سميناه بي تي ان بلس. راه خصك تبقى عاقل على السميه. Dans le cas où b.name هو btn+, راني خدام زعما في البوطون ديال بلس ديال لابيراتور داديسيون. دونك شنو غندير بلا الريزلتا ديالنا شنو هي الريزلتا هي 10 ياك 10 هنا نديرو او نديكلاري واحد لا فاريابل نديروها لوكال هنا مثلا ولا نديروها في وسط ماشي مشكل نقدرو نديرو داب الرس ايكال مباشر ايكال كوا ايتيغال كوا اكس بلس ايكغيك. حيت فين عندنا داك اكس بلس ايكغيك ديجا شفناهم ديجا كاينين. ايتيغال اكس بلس سي بلس ايكغيك على x
بلس إكس بلس Y بوان فيرغيل. دابا لا فيزيبيليتي قالك هنايا إكس و Y ne sont pas visibles. شنو خصنا نديرو هنا في هاد الحالة؟ خصنا نبدا أولا نردو هادشي كولو كومونتير لي درنا ديال لا فاريون. هاد لا فاريونت ان خصنا نردوها كومونتير. منين بدات؟ من هنا سيتيدير كامل عقلتو سيليكسيوني هادشي كامل حتى ندوزو لا فاريونت باش نرجعو هادشي كومونتير. شنو خصنا نديرو؟ فين وصلنا؟ حتى لا فونكسيون ياك. اون كليك ادروات دو لا سوري اكستري دو كود اونتوري دو وكنمشيو نديرو دياز اف وغنجيو نديرو هادي فولس. لا ما جيت كليكي هنا وتتهنيتي مع الكود كاب هو مخبى عندك مزيان. شنو عندي هنايا؟ دونك خصني نديكلاري اكس و ايكغيك هنا. دونك شنو خصنا ندير؟ خصنا نهزو داك الكود اللي كنا خدمنا به هنايا. هادشي اللي هضرنا عليه قبيله. هادشي كامل خصنا نسيزيوه هو الاول. بما هادشي كامل خصو يدار لداخل حتى لهنا. وعاد سويتش. شوف خصنا اولا نفيريفيو هادشي وعاد سويتش هاد المسائل. دونك هادي خصها دار كامله. كونترول سي فين عندنا لتحت ونهبطو لتحت قبل ما نبداو السويتش حيت عندنا بليزيور. دونك اين فوا نساليو نديرو هنايا في الكود نخليو هذا عندها علاقه هبط لتحت سويتش هاك. هنا نديرو كونترول في سالينا هادشي وهاد إلز إف هنايا إلز إف من بعد هاد إلز هادشي كلو فوسط لي زاكولات كاتر وهنا نهزو هادشي كامل لي فوسط. ندير سويتش خصنا نديرو فوسط ملي كانت الأمور صحيحة. هوب من هنا تهدي كونترول إكس وغتجي دير هادشي. دابا مزيان. دابا شي ولات فيزيبل اكسبليسيت. دونك نحيد علينا الديفولت خليوها حتى لاخر. كيز دون لو كا هوب دوبل لاديسيون الريس ايكال اكس بلس ايكغيك. ونجي نديرو حنا سيدي الريس ايت ايكال كوا مات باش نديرو كلشي داكشي اللي درنا بوان راند ونقولو الريس فيرغيل دو فيرغيل وعاد افيشيو دون لو كا ايكال. هنا افيشيو هنايا شنو عندي؟ سي تك 10 بوان تكست بي رس تكست بيرس. فين هي تكست بيرس؟ تكست بي ماجيسكول تكست بوان تكست تكست بيرس بوان تكست ايكال الرس بوان تو ستريم. بحال قبيله غير هنا كتخدم بلو جينيرال بوان فيرغيل بوان تكست او بريك هنا. مزيان نجيبو هادي باش مقيبه لينا كلشي. وهادشي اللي قلنا هنا لاحظوا معايا راه كاين غا كوبي كولي هز هاد السطر. هادشي اللي قلنا على لاديسيون غنقولو على الشي الاخر. كونترول سي كونترول في كونترول في كونترول في كونترول في. مزيان وندير هاكا. دونك شنو عندنا؟ هادشي شيفت ستابيلاسيون نجي وحده. دونك هنا سي بي تي ان موان. دون لو كا الا بي تي ان موان درناها بحال هكا. دونك عاوتاني دوبل ريس ايكال
دونك الريسك كديكلاري مرة واحدة، سيتادير هنا بلا ما نديرو دار. دونك ديريكتومون نربحو شوية الوقت بلاصة ليسباس. دونك هنايا جو شونج سي لا سوستراكسيون، وهادشي غيبقى هو هداك مزيان. غنمشيو شنو كاين عاود تما هنا برود ياك ولا دي برود بي تي ان ماشي ميل، درنا برود، درنا بحال هكا برود زعما برودوي. ونحيدو لو تيب دابل إيكالا إكس إطوال إيكغيك والأمور تبقى هي هاديك بي تي إن ديف. في لو كاد ديفيزيون قلنا سيدي الرس قبل ما ندير هنايا درنا واحد الكونترول إيف، نديرو إيف كونديسيون، نخدمو في سطر واحد إيف كونديسيون إيف إيكغيك إيكال زيرو. قلنا هنا غنديرو ميساج ام بوكس ونكتبو لا فالور ولا إيكغيك دوا إتخ باش نربحو الوقت، إيكغيك دوا إتخ نون نول، دوا إتخ نون نول. وهنايا غنديرو إلز عندي بزاف دي انستركسيون غنديرو لي زاكولاد حيت إيف هنا مدارش لاك حيت عندي اون سول انستركسيون. باغ كونط إلز عندي الانستركسيون هنا خصها تولي لا ديفيزيون، وعاد كنكونفيرتي، ومنين نكونفيرتي عاد نافيشي عاد بريك. بمعنى هنا غنسد لاكولاد مزيان. هادشي اللي قلنا هذا غنمشيو نجي كيز كيز بي تي ان مود. دونك نحيدو دوبل وتا هي هز هادشي هو هداك نيت. اوب كونترول سي كونترول في دوا إتخ نول. ونجيو هنايا إلز الأكولاد سير لافين قبل بريك نسدو لاكولاد ديالنا ونشوفو الموديلو نغيرو لا ديفيزيون. هنا غتكون عندنا موديلو، وقلنا الموديلو شنو فيه. الموديلو قلنا بلا هاد الرس غنديروها انت، هاك الا بقينا عاقلين. هنا غنديكلاريوها انت باش نسمعو المسائل. الا قلنا انت سيتادير هنا جو فيغ الكاست الموديلو حيت عندي اكس و اكس سون دي نومبر ريال. اذا هنا غندير بارونتيز ونكونفيرتيه ونكاستي. شنو وقع هنا؟ حيت خدامين في لو ميم كونتكست قال لي ودي راه ما عندكش الحق انك ديكلاري. نبدلوه نديرو مثلا الرس دو نسميوها دوزيام اون اوتر فاريابل، مبقالناش مشكل حيت خدامين في بلوك ديال سويتش بوحدو. اذا نعطيوها نوتر مات بوان راند. دونك مات بوان راند لا داعي نخدمو بها بويس دابا الريزلتا ولات اونسي. اذا هادي ولات اونيتي لانها سلكت مزيان، وقلنا هادي ولات الرس احنا قادينها. دونك بقات ديفولت نديرو ايرور. غنجيو هنايا ديفولت حيت في سي شارب ديفولت سي اوبليغاتوار حتى هي دير لا بريك. ديفولت خصك دير لا بريك ديفولت دو بوين. ونديرو ميساج مثلا ايرور. هنا كادير ايرور. لاحظوا معايا هاد ميساج بوكس il est plusieurs fois surchargé. نقدر ندوزو اون سول بارامتر فيرغيل وغتقول له مثلا اون اوتر شير هنايا مثلا لا فالور اي انفاليد. على حساب شنو بغيتي دير هنا لا فالور انفاليد فيرغيل ندير ميساج بوكس باتن بوين. شنو هذا ايرور؟ غتقلب على مثلا اوكي انكنسل فيرغيل وغادير ميساج بوكس ايكون. فين هي ميساج بوكس ايكون؟ ام بوكس ميساج بوكس ايكون بوين
وغنديرو ايرور. صا ماش غادي نهضر عليها بوحدها عاوتاني، ولكن شنو قلت لكم لاحظتوا مسطر لي على ديفولت، بمعنى سي اون اوبليغاسيون خصك دير بريك في سي ماشي سي با اوبليغاتوار مي سي سا سي اوبليغاتوار. هادشي اللي كاين فيه. لاحظ معايا جمعت كلشي هادشي، درت ان سول ايفينمون كي بارطاجي على لي 5 بوطون. بقاو هاد لا فيرسون شويه بيان الي بلو رابيد، وغتشوفوا معايا غتعطيني ميم ريزولتا. je sauvegarde le projet, je compile. Ok, chargé هنا في la mémoire. هو سهلة. دونك نتيستيو كلشي عاوتاني. 10 plus 2 l'addition c'est 12, correct. Annulé. 25 moins 3, 25 moins 3 égale 22. Annulé. خلينا الشون فيد وقلنا له كالكولي خص يكتب لي ان شون فيد باش نتبعو حتى داكشي مزيان. سيزينا شي 12 ودرنا مثلا لا لتر ام ودرت على اوبيراسيون يكتب لي ان شون فيد هو كاين. سيزينا شي واحد اخر 12 ام مثلا 12 كا ولا بي درنا لوبيراسيون لو فورما دي شون انكوريكت مزيان. انيلي. ندوزو دابا لا ميتيبليكاسيون مثلا 14 مثلا multiplié par 2 c'est 28. Non, la 14 fois 2. La multiplication fait erreur. Donc, on a un مشكل في la multiplication. Erreur. 14. Si il y a des valeurs entières, on a une erreur. Je vais essayer le produit. Fini le produit. BTN prod. Reste étoile Y, reste 2. 2 5. Là, j'attends un erreur. Le produit est un erreur. Là, non. C'est XY. X mineur prod. كاين شي ايرور هنا. هنا سي X étoile Y. يعني خلينا الديفيزيون وهذه موديلو. علاش لا ميتيبليكاسيون خرج فيها ايرور؟ جو كوبيل 1 مثلا 25 2 multiplié la valeur invalide. C'est-à-dire بلا علاش عطينا لا فالور ديفولت c'est-à-dire راه اكزيكيتا هاد لوكا في هاد الحالة. دونك ملقاش هاد دونك هاد بي تي ان برود ملقاش هنا ريس ايكال اكس ايطوال ايكغيك. ياك درنا هنايا بوان تكست افيشي نفس العملية. نشوفو واش البوطونة سميتها بي تي ان برود. نمشيو لهنا لو برودوي نمشيو للفونيتر كيفاش سميناه. شيا ليرور كاين هنا شيا سي با بي تي ان برود درنا هنا ليرور شيا كيفاش وقع مشكل. هذا باش سوفغارد شوف غير ايرور صغير. ملي بغيت نسمي درت بي تي ان الكود ما فيه حتى ايرور. شوف معايا ملي مشيت انا الكود انت لاحظ معايا السانتاكسي مكاين حتى شي ايرور. دابا جو كومبيل اوكي فاش قبيله سبحان الله شي لي زيرو لوجيك قبيله راه كنا كنكزيكيتو وداك لو نون ديال النون ديالو كان ايرور واخا هكاك تاكسيبتا. شوف دابا ملي خدمنا بالجينيريك عاد تسولفا لو بروبليم. 25 multiplié par 2 produit à 51. C'est une deuxième division 30 divisé par 3 خصها تعطيني 10. ولا خدمت بلي فيرغيل 30 فيرغيل ماشي هادي سي فيرغيل 25 multiplié par 2,4 وغنديرو
شنو قلنا لا ديفيزيون 12.6 كيعطيني 2 شيبر بحال هكا. جانيل غنمشي عاوتاني نشوفو لو موديلو مثلا 75 نبداو ب 75 بار 3 موديلو هي عطاتني 0 حيت 75 ديفيزي بار 3 إلا شونجينا هادي ودرنا 75 مع 2 غتعطيني 1 مع 2 غتعطيني لا فالور موديلو سي مزيان. جانيل ونديرو لي فيرغيل مثلا 45,75 مع شي 2,5 ونديرو موديلو عطانا 0 مارش راح يتشد 24 ديفيزي بار 25 ديفو. المهم كاسطا المسائل خرجت لي صا مارش. لاحظتو معايا الامور مزيان. الا خدمنا بداكشي اللي قلنا ديال الا كانت هذا الشون الي فيد وكالكيلينا لا ديفيزون يعطيني ان شون فيد سيزينا لا فالور وخلينا هادي درنا لها مثلا 25 ام وقلتلو مثلا موديلو خصك تكتب لي الفورما فاليد ولا سيزي انولي. الا سيزينا لي فالور اللي هما فاليد 14 موان باردون هي لو شون باقي هذا فيد دونك 14 خصك تسيزي لا فالور دير موان هي الافيشات. المسائل كلها صحيحه. دونك لاحظتو معايا ليكزيرسيس هادشي اللي كاين. دونك جو ريكابيتي. دونك ليكزيرسيس لاحظتو معايا بالنسبه لي زيفينمون كليك pour gérer la fermeture de la fenêtre elle est simple قلنا سي application.excite ou bien disk.close كتعرفو ديروها. load جي كندير لينيسياليزاسيون ديال لا فenêtre ou bien de quelques boutons. دونك هنا بالنسبه للفناتر عندي 3 ديال 4 ديال لي بروبريتي هما سمناهم. لو تكست سنتر تو سكرين كتعرفوا ديرها اللي جديده هي هادي غير باش ملي كنمنعو ليتيزاتور ان يغوطاي لنا الفورميلار ديالنا. اين فوا ديرو هاد البروبريتي فور بوردر ستيل تفيكسيها فيكسد سينجل. اين فوا دير هادي منعو حتى في باش ما يديرلكش لاغرونديسمون رجعها فالس ماكسيمايز بوكس قال عليها. دونك هاد لي دو بروبريتي خصو يكونوا سيميلطان. من بعد هادي غير الريزلتا ديالنا درنا له واحد لينيسياليزاسيون افون. دونك الريزلتا باش يكون عنده واحد اللوك عطيناه الكولور مارون ودرنا له الفونت ديالو واحد النوع البوليس افيك لا طاي شويه كبيره مع الكرا مزيان. ومن بعد مشينا ليفينمون كليك على انولي درناها مع لا داعي نعرفوها. كتشوف لي زون دو تكست كاع اللي عندك كديرهم شين فيد ولا بروميير زون كتعطيها الفوكس. بعد منين مشينا شدينا شاك بوطون درنا له ليفينمون بوحدو. دونك هو داك لي زيفون كاملين سيت ليفينمون كليك اذا كيتشابهوا. دونك اين فوا كتسالي هذا كتسالي ليفينمون كليك على لاديسيون كتهز غير كوبي كولي وكتمشي كتشونجي غير في الريزلتا ديالك. هاد لوبيراتور هو اللي كيتشونج. عطانا سوستراكسيون غير حيت في لا ديفيزيون او في الموديلو عندي لا ديفيزيون بمعنى خص يكون الدينوميناتور حتى هو تجاري. الدينوميناتور خص يكون ديفيرون زيرو. داكشي باش زدنا هنا إلز إف سي إيكغيك إيكال زيرو كتافيشي له لو دينوميناتور هي زعما اللي كيكون تحت في لا ديفيزيون. كاين النيميراتور هو اللي كيكون الفوق والدينوميناتور هو اللي كيكون تحت في لا ديفيزيون هو لو كوسيون. دونك لو دينوميناتور دو لا ديفيزيون دوا إتر نون نول إل سينون راه تو سو باس بيان اش كيتافيش واش. دونك هادشي اللي قلنا على لا ديفيزيون نفس الطريقه على الموديل. بالتالي قلنا فوالا او ليو ديتيليزي شاك بوطون ندير عليه ليفينمون بوحد نو غادي ندير واحد واحد لو جيستيون ديفينمون اللي هو جلوبال غيجيري ليا كلشي اف جلوبال ان سول. عندنا ان سول جيستيون ديفينمون غادي يجري ليا كلشي. الكود ديالو صغير على القوي واحد دقه واحده. دونك هذه مهمه كنستعملها بزاف وغنستعملوها حتى في كالكيليتيز كبيره. دونك غنديرو في لا فيرسون سامبل عاوتاني في لا فيرسون جلوبال باش تعلم البروغراماسيون اللي هي اوبتيميزي مزيان. بالتالي شنو درنا هنايا منين ديكلارينا شنو قلنا الطريقه دي كتجمع داك لي زوبجي كتسيليكسيونيهم كاملين وكتمشي لابواط الفناتر كتسيليكسيوني داك ليفينمون كليك وكتمشي تنومي انت بشي فونكسيون اللي نسميها يا اما فونكسيون بارطاجي فونكسيون جلوبال المهم نسميها ولكن راه الي بارطاجي بور كاع داك لي كونترول اللي هما دو تيب بات. الكود هو دونك داك لا جيستيون ديال داك سوا لو شون يكون فيد او بيان لا فورما انكوريكت ياك زدنا عليها هنايا اون فوا كنشوفي انكوريكت فعاد في اخر حاجه في اخر ال عاد كندخلو كنديرو سميتو الكود ديالنا اللي هو جلوبال. تدير هنايا عندي خصني نديكلاري واحد لا فاريابل بي حيت لو بوطون كي ريسبونسابل على ليفينمون كليك هو دو تيب بات. كان كونفيرتي داك السنت اللي هو كي ستوك لا ريفيرونس دو لوبجي اللي هو ريسبونسابل ديفينمون كان افيكتيه داك لا فاريابل بي وكندخل السويتش. وخصك تكون عارف داك لي زوبجي اللي هما بارطاجي كل واحد بالنون ديالو. انا غتستعمل النيم لاحظوا من النيم درت هنايا شين دو كاركتير بمعنى راه هاد بي بوان نيم دو تيب ديالو سيستينغ صح مارش. دونك هادي سويتش دونك هادي عرفناها الجير لو تيب سترينغ حتى هو بالنسبه هادي غير اكسبسيون بالنسبه للسي شارب
او كدير كيس في هذه الحاله، كيس في هذه الحاله الثانيه. سينون ديفولت في لي زوتر كا كتافيشي راه ايرور. دونك ليوتيليزاتور هنا راه عنده شي ايرور، هي اما عنده مشكل غيكون مشكل سوا في لي فالور لي سيتي انت طلبتي منه دي نومبريال هو سيتي دوطر فالور مثلا. وهادشي اللي كاين في ليكزيرسيس. كنظن لوبجيكتيف الي اتان. نمشي نشوفو عاود ليكزيرسيس شنو طلبنا منه. ليكزيرسيس سويفون شنو فيه؟ ليكزيرسيس 8. هذا اكزيرسيس هو كيبان الي سامبل ولكن فكروا فيه شي. Concevoir une application qui permet de permettre deux entiers x, y, l'application devra avoir l'apparence suivante. كتسيزي واحد الفورميلير كدير x و y عندك ان سول بوطون تكليكي على بيرميتي. هاد لافالور اللي كاينه هنا ترجع لنا، هادي اللي كاينه ولكن اون يوتيزون اون فونكسيون، واحد لا ميثود. واحد لا ميثود تسميوها ميثود كتسميوها بيرميتي. فورس ليفيرمون كليك، اون فوا تكليكي اون دوا ابلي واحد لا ميثود سميتها بيرميتي. غير تكليكي عليها وغتكليكي على بيرميتي غيوقع هاد ليشونج. هاد الديس اللي كانت هنا تولي هنا مارش. هذا فكروا فيه ان شاء الله ان نخدموا داكشي ديال لي ترانسميسيون دو بارامتر بار فالور بار ريفيرونس باش نفهموا داكشي اللي كنا كنقراو في السي لي بوينتور. عاود نشوفوهم في السي كيفاش كنتعاملوها. وهادشي اللي كاين تلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي باش نصاوبوا التمرين. الى ذاك الحين اي اوفوار.